السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أفضل أحوالكم. أتمنى لكم الصحة والعافية وأن تحققوا كل ما تتمنوه. الفيديو ديال اليوم على نتكلموا على شوية على العربة الملكية المغربية اللي كانت هدية من ملكة فيكتوريا للسلطان الحسن الأول سنة 1873، واللي موجودين جوج ديال العربات في العالم كله، اللي وحده عند ملك بريطانيا والثانية هي اللي كاينه في المغرب، اللي كتخرج دائما هاد العربة الملكية في المغرب، تتخرج سواء في عيد العرش او كيقدر يخرج فيها السلطان، او كتكون كما كنلاحظوا في البيعة في عيد العرش كتكون تابعه السلطان، تابعه الموكب ديال السلطان، وهي دائما موجودة وعندها تاريخ عريض كبير بزاف. العربة الملكية هي عربة مذهبة، وعندها تتجرها خيول أصيلة، وعندها واحد المكانة كبيرة في التاريخ ديال المغرب. نتمنى فيديو اليوم يكون عجبكم، وكنقول لكم في أمان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.